احنا راهو المشكل ما عادش مشكل كان الجماهير اللي تحضر في استاد، مشكل ولا مشكلنا التوانسة الكل، انه من عام 2004 لليوم تتتالى النسخ presque كلها تشبه لبعضها. كاني غلط قولوا لي. معناها بعد 2004 حتى لتو 2025، 21 سنه، 21 سنة في كاس افريقيا، les mêmes problèmes تاع المنتخب الوطني التونسي. منتخب ما يلعبش، منتخب موش جريء، منتخب يستنى من déception ل déception. هذا اللي شفتوه توا عاملينه احنا في ثلاثة ماتشات، راهو عملناه في 70% من les compétitions، راه من les coupes d'Afrique. ما فماش changement. الجزائر تعدت بظروف خايبة في الكورة وخدمت على روحها وسط كاس افريقيا. المغرب حكى مرة فاتت سامي، 2008، 2008 échec total، قاموا على روحهم خدموا، واليوم تشوف المغرب وين، منتخب مونديالي. المنتخب الليبي حرب لخيان في ليبيا، حرب سنوات سنوات، كان على قاب قوسين او ادنى يترشح المونديال. لا ولا خسارة تاع حارس مرمى فظيعه. وكان باش يمشي المونديال. السنغال منتخب ما عادش يتقارن بالمنتخبات الافريقية ولا يتقارن بالمنتخبات، مش يربح l'Angleterre في l'Angleterre، ونزيدوا نسميه ونسميه.